بسم الله والابن والروح القدس اله واحد امين. اهلا بيكم في اول حلقات مدرسة الكتاب المقدس. هنراجع النهاردة مع بعض ملخص سريع للجزء اللي احنا درسناه في العهد القديم. هناخد النهاردة بنعمة ربنا سفر التكوين. طبعا كلنا عارفين ان سفر التكوين كتبه موسى النبي، بيتكون من 50 اصحاح. سفر التكوين عبارة عن 4 احداث و4 شخصيات. واحنا شغالين في الفيديو هنلاقي فيه شواهد مكتوبة على الشاشة قدامنا. بسرعة كل واحد يجيب الكتاب المقدس بتاعه، وقت ما يلاقي فيه شاهد يوقف الفيديو ويفتح الكتاب المقدس بتاعه ويقرأ الشاهد ويعرف احنا واقفين فين. اول حدث معانا هو الخليقة. موسى النبي كتبها في اصحاح 1 و2 في سفر التكوين. ربنا خلق الكون كله، خلق الشمس والقمر، قسم البحار والأنهار، النباتات والحيوانات، وفي النهاية خلق آدم من تراب. خلق آدم، وكان في كل عمل ربنا بيعمله في ال6 أيام بتوع الخليقة كان بيقول وراء الله أن ذلك حسن، ما عدا آدم. ربنا قال وراء الله أن ذلك حسن جدا. ربنا خلق الإنسان على صورته ومثاله. وبعد كده هنلاقي إن ربنا جاب حواء لآدم. إزاي؟ ربنا أوقع على آدم سبات، فآدم نام، جاب من ضلعه، والكتاب بيقول إن هو بنى وجاب حواء إلى آدم. الكتاب بيقول إن هو أحضرها إلى آدم. ومن المفارقات الحلوة ان ربنا هو اللي خلى آدم يسمي الحيوانات، يعني كل حيوان باسمه دلوقتي آدم اللي مسميه. وربنا كان مدي آدم سلطان على الحيوانات. كده احنا خدنا اول قصة اللي هي قصة الخليقة. احنا حكيناها بسرعة لان احنا خدناها قبل كده، تمام. وطبعا كان في شواهد ظاهرة معاكم هنا على الشاشة، تقدروا توقفوا الفيديو ترجعوه تاني تسمعوا وتقروا القصة دي بسرعة. ندخل يلا على الحدث التاني. الحدث التاني هو مع الأسف السقوط. ربنا خلق آدم وحواء وعمل جنة عدن، وكان فرحان بالإنسان قوي، واداله وصية، قال له من جميع شجر الجنة تأكل، كل الشجر تأكل منه ما عدا شجرة واحدة، لأن أنت يوم ما تأكل منها موتا تموت. وهنا في غلطة وقع فيها أبونا آدم وأمنا حواء، وهي إن هما اتكلموا أصلا مع الحية. الكتاب بيقول وكانت الحية أحيا الجميع حيوانات البرية. يعني الحية مليانة دهاء، مليانة حيلة. وده درس لينا إن احنا ما ينفعش أصلا ندخل في حوار مع الشيطان، لأن الحية هي إيه؟ الشيطان. فأول درس نتعلمه من قصة السقوط إن أنا ما ينفعش أفتح حوار أصلا مع الشيطان. كان المفروض أبونا آدم وأمنا حواء يقفلوا الحوار من بدري ويمنعوا نفسهم إن هم يتكلموا مع الشيطان. وبالتالي حصل إن هم أكلوا من الشجرة، ولما كلوا من الشجرة الخطية دخلت فيهم، لأن هم ما سمعوش وصية ربنا، حسوا إن هم إيه؟ عريانين. وزي ما هنا الكتاب بيقول فنادى الرب الإله آدم وقال له أين أنت؟ فقال سمعت صوتك في الجنة فخشيت لأني عريان فاختبأت. طبعا الخطية وإحنا بنعملها ما بنبقاش حاسين. بعد ما إحنا بنعمل الخطية وبنغلط في حق ربنا بنحس قد إيه إن إحنا خجلانين، إن إحنا مكسوفين. هي الخطية بتسبب لنا كده. وطبعا عرفنا وإحنا بندرس سفر التكوين إن الثمرة مش تفاح. الكتاب بيقول إنها ثمرة، نوعها ايه ما ذكرش، عشان في ناس كتيرة لما تيجي ترسم في الصور بترسم تفاحة، لا محدش عارف الثمرة دي كان نوعها ايه. طبعا نرجع ان احنا عرفنا ان نتيجة الخطية ان هم حسوا ان هم ايه؟ عريانين. وكان في عقاب لحواء وعقاب لآدم وعقاب للحية. ممكن نقراه في
الشاهد اللي هو قدامنا دلوقتي ده كان عقاب آدم إن هو بعرق وجهك تأكل خبزك، وحواء بالوجع تلدين، والحية اتلعنت. الحية بقت ملعونة وبقت بتزحف على الأرض، وآدم وحواء اتطردوا من الجنة. بعد كده هنلاقي في سفر التكوين في إصحاح 4 جايب لنا قصة قايين وهابيل، إن قايين قدم ذبيحة من النباتات وهابيل قدم من الحيوانات. ربنا قبل ذبيحة هابيل لأن لازم الذبيحة من شروطها إنها يكون في دم، وربنا ما قبلش ذبيحة قايين، وحصل إن قايين قتل أخوه هابيل، وانتوا عارفين باقي القصة. يلا بينا بسرعة ندخل على الحدث الثالث، يلا بينا. كل تصور أفكار الإنسان شرير كل يوم. تخيلوا إن أفكار الإنسان وكل تصور في قلبه بقى شرير على طول. ربنا اختار نوح من وسط الناس دي كلها لأن نوح كان بار وكان نقي وكان بيحب ربنا قوي، وقال له يا نوح ابني الفلك. ونوح بنى الفلك وحصل الطوفان على الأرض والأرض كلها غرقت. وطبعا كلنا عارفين إن ربنا ادى نوح كل المواصفات واداله كل التعليمات إن هو ياخد الحيوانات قد إيه ويدخلها الفلك قد إيه. وحصل الطوفان ونوح أدخل الحيوانات الفلك، والكتاب بيقول إن ربنا هو اللي أغلق باب الفلك على نوح. وده درس لينا إن في وسط ما يبقى فيه طوفان حوالينا، في تجارب، في ضيقات حوالينا، ربنا بيقفل علينا وبيحوط علينا. والطوفان امتد 40 يوم شتاء متواصل، المطر ما بيبطلش. وبعد ال40 يوم فضلت الأرض غرقانة مية، كل كائن حي على الأرض مات. وفي آية في سفر التكوين بتقول وتغطت كل الجبال الشامخة. كل واحد كان شايف نفسه متكبر اتغطى بالمية، كل واحد كان عنده كبرياء اتغطى. معاش على الأرض غير الحيوانات اللي جوه الفلك ونوح وزوجته وأولاده. طبعا كلنا عارفين إن الفلك ده رمز للكنيسة. اللي عايش جوه الكنيسة هينجو، اللي عايش بره الكنيسة وبعيد عن الكنيسة الطوفان ممكن يقضي عليه. فضلت الأرض غرقانة 150 يوم لحد ما ربنا بعت رياح بدأت الأرض تنشف شوية. طبعا كلنا عارفين نوح عمل ايه. أول حاجة عملها إن هو أرسل غراب، ما جاش. أرسل حمامة، ما عرفتش تقف، ما لقيتش مكان تقف عليه فرجعت تاني. سابها فترة وطلعها تاني، رجعت معاها غصن زيتون، سابها تاني وأطلقها، ما رجعتش. وبعد كده نعرف إن نوح خرج من الفلك، وأول لما خرج بنى مذبح. أول حاجة عملها شكر ربنا، بنى مذبح وشكر ربنا. وكان في عهد بين نوح وبين ربنا، وربنا بين له قوس قزح، قال له دي علامة عهد بيني وبينك إن أنا معنتش هأهلك الأرض تاني يا نوح. وبكده نبقى احنا خلصنا القصة الثالثة. أول قصة كانت الخليقة، تاني قصة كانت السقوط، ثالث قصة الطوفان. ويلا بينا على القصة الرابعة. القصة الرابعة معانا ربنا يعمل ايه؟ الكتاب بيقول ان ربنا نظر يهلك الارض تاني في وعد لنوح. عمل ايه؟ الكتاب بيقول ان هو بلبل ألسنتهم، يعني خلى كل واحد يتكلم بلغة مختلفة، وبالتالي ما فهموش بعض، اتفرقوا، وكل واحد راح في طريقه وراح وعمل
مكان لنفسه، ومن هنا بقى فيه بلاد. ماذا تقول؟ لا أستطيع أن أسمعك. أنا لا أفهم ما الذي تتحدث عنه. 谁可以帮我再拿一些砖来呀？我们有很多的工作要做。لست أنت أيضا. توقف. Qu'est-ce qui ne va pas avec eux?